عاجز له ولا معجز له ولا خزي له ولا مخزي له لا موت له ولا فوت له ولا نوم له ولا تعب له وحده لا ولد له ولا بلد له ولا مكان له ولا ولد له ولا مولود له في الخلق والكائنات لا مقابل له ولا معاون له ولا مساوي له ولا معاوض له وحده لا ممثل له ولا مماثل له ولا مصور له وحده بقدرته العظمى وبطاقته الكبرى وبشوقته العليا في الكائنات ثم نشهد أن سيدنا وسندنا ومستندنا وحبيبنا وعليمنا وحسيننا وجميلنا ونعيمنا بالحق هو أنعمنا وأعلمنا وأعدلنا وأحملنا بالكمال هو أشرفنا وأشرف الخلق وأعلمنا وأعلم الخلق هو أشرفنا أبدرنا أنورنا أطهرنا أكرمنا أكرم الخلق هو أزكانا وأجلانا وأصفانا وأتقانا وأولانا ومولانا بالحق محمدا ومنورا ومكرما ومحترما في الكائنات نحمد الله على ما هدانا ونعبده ونسأله ثم نقول له اللهم صل على نبينا وحبيبنا محمد اللهم صل على اسم محمد وجسم محمد وروح محمد ووضوء محمد وخشوع خضوع محمد وركوع محمد اللهم صل وسلم وأنعم وبارك على قيام محمد على نظم نظام محمد على عزم بزم جزم رزم سنة رسم محمد اللهم صل على حسن جمال كمال معال محمد اللهم صل على حسب نسب جذب كسب شرف محمد اللهم صل على يد حد خد محمد اللهم صل على ركبة أروة خطبة أسوة قدوة محمد اللهم صل على ليل نهار محمد سر أسرار محمد ودور أدوار محمد ماضي
محمد وحال محمد ومقال محمد وقول حول محمد ومقولة محمد اللهم صل على عين محمد وزين محمد عين محمد وأذن محمد وشفتي محمد ويد رسغي رجل محمد اللهم صل على سفر محمد وحضر محمد ونظر محمد وفقر محمد فكر محمد وذكر شكر روضة قبر شفع وتر محمد اللهم صل على محمد على حبيبنا محمد على حسيننا محمد على جميلنا محمد اللهم صل وسلم وأنعم وبارك على محمد وعلى أهل محمد على جمل محمد وجمل محمد وآل محمد فكر محمد وخيال محمد وقلب قلب صدر نظر محمد اللهم صل على محمد على عشاء فجر محمد على ظهر عصر محمد على حنين بدر محمد على صديق عمر محمد على عنوان عثمان عنفوان اتقان محمد على نظر محمد حبي محمد وولي محمد وعلي محمد اللهم صل على أصحاب محمد أزواج محمد أسرار محمد معراج مزاج محمد ميزان مكيال منوال شريعة محمد ونصيحة وصية طبيعة طريقة نصيحة عظيمة محمد اللهم صل على دعاء حياء بقاء أداء رداء محمد اللهم صل وسلم وأنعم وبارك على محمد وعلى أهل محمد على صبايا محمد على عشاء محمد على عشاء محمد اللهم صل وسلم وأنعم وبارك على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم ثم صل عليه नारे तकबीर أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون اللهم صل على محمد وعلى آل محمد
كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد